الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 19 من مايو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات ميرنوغراد كوستيانتينيفكا وفي الجبهة الشرقية لكوبيانسك، فيما كانت القوات الأوكرانية تواصل الضغط بشكل كبير في جبهات مختلفة داخل مدينة كوبيانسك وفي اتجاه مدينة ليمن. ما الذي حصل أيضا في خاركيف؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة كوستيانتينيفكا. هنا القوات الروسية تمكنت من التقدم أكثر فأكثر في اتجاه وسط المدينة، مسيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ 390 مترا بامتداد 670 مترا. على طول هذا الاتجاه القوات الروسية تسعى بشكل كبير لإغلاق المنطقة وقول عزل القوات الأوكرانية التي تحدثنا سابقا عنها عدة مرات الموجودة في كامل هذا الاتجاه. القوات الأوكرانية موجودة في هذه المنطقة هنا ككل لا تقف مكتوفة الأيدي، بل شنت هجمات مضادة على طول المنطقة هنا. كما تلاحظون تحولت هذه المساحة الموجودة هنا من منطقة تحت السيطرة الروسية إلى منطقة رمادية تضغط بها القوات الأوكرانية بشكل كبير، مدعومة بالنيران من هذه المساحة الموجودة هنا في هذا الجزء الشرقي، في محاولة ليكون هناك يمكن قول مسافة أو مكان يتم من خلاله نوعا ما إرسال المساعدات قدر الإمكان. فيما تشهد هذه المنطقة الموجودة هنا على طول الخط أصبحت خط تماس كبير وقوي بين الجيش الروسي والجيش الأوكراني. فهل ستنجح القوات الروسية بفرض طوق؟ علينا الانتظار. هل ستنجح القوات الأوكرانية بمقاول مواصلة القتال دون أن يتم حصارها؟ أيضا علينا الانتظار. في جبهة ميرنوغراد وتحديدا باتجاه المنطقة هنا كانت القوات الروسية قد تقدمت إلى الشرق من كوشيريفيار، مسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للقوات الروسية بلغ أكثر من كيلومترين وربع على امتداد كيلومتر. القوات الروسية تحركت مسيطرة على هذه المساحة وسط يمكن قول الغابات ووسط السيطرة على طول الطريق الموجود هنا. هذا الطريق مؤدي إلى هذه البلدات الموجودة في الخلف، ولكن دعوني أظهر لكم خريطة التحصينات. القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان منع الجيش الروسي من القيام بأي عمليات التفاف. في وقت سابق شهدت الجبهة هنا هجمات أوكرانية ومحاولات اختراق وعودة إلى توريتسكي. يركز الأوكران بشكل كبير على أن يكون هناك منع لتقدم الجيش الروسي باتجاه درشكيفكا، إحدى المدن الهامة الموجودة أيضا شمال كوستانتينيفكا. يبعد الجيش الروسي عنها نحو 8 كيلومترات ونصف، وبالتالي المعركة مفتوحة في هذه المنطقة ولا تقتصر فقط على مدينة كوستانتينيفكا أو الجبهة الغربية أو الجبهة الشرقية نحو شزيفيار، بل أيضا على طول هذه المساحة بشكل مستمر ونحو دوبروبيليا. كما تعلمون المعركة مفتوحة هنا وأيضا باتجاه بوكروفسك، محور قوي والمعركة أقوى. وعلى صعيد العمليات في اتجاه ليمن تمكنت القوات الأوكرانية الموجودة في هذا الاتجاه من التقدم والدخول أكثر نحو ستافكي. على طول هذه المساحة هنا باللون الأزرق سيطر الجيش الأوكراني كما تلاحظون، هذه هي بكاملها. عمق التقدم للقوات الأوكرانية بلغ كيلومترين ونصف بعرض وسطي نحو 560 مترا. العمليات في هذا الاتجاه تهدف إلى فك الضغط والحصار عن القوات الأوكرانية التي كانت شبه محاصرة في هذه المنطقة. كان يحتاج الجيش الروسي السيطرة على هذه المنطقة عند الخط الأصفر لإكمال الطوق، ولكن نجحت القوات الأوكرانية بالتقدم وأصبحت المنطقة شاسعة مجددا. العمليات مستمرة والقتال كبير جدا. حاول الأوكران لفترة طويلة، نحن نتحدث منذ نوفمبر تقريبا المعركة قائمة في هذا الاتجاه بين الروس والأوكران. حاولوا البقاء في ستافكي على أمل أن تكون المعارك في العمق أكثر بدلا من أن يتفرغ الجيش الروسي للتقدم وخوض معركة في مشارف ليمن. وبالتالي كما تلاحظون ما زال هناك انتشار أوكراني على كامل هذه المنطقة اليوم. يحاولون
أن ينشغل الجيش الروسي به بدلا من التفرغ لمعركة لمن. العمليات مستمرة في الضاحية الشرقية لمدينة لمن وسط اشتباكات قوية جدا، ولكن دون أي تغييرات حتى اللحظة. أما في مدينة كوبيانسك ومحيطها، هنا كانت القوات الروسية قد تقدمت في محيط كوريليفكا. على طول هذه المنطقة كان الجيش الروسي قد سيطر على هذه المساحة باللون الزهري، تقدم بعمق الكيلومتر والربع وبعرض نحو أيضا 1.19 كيلومتر. على هذه المساحة القوات الروسية تحاول القيام بأمر هام، وهو التقدم من هذه الجهة نحو التحصينات الأوكرانية، ومن هذه الجهة وعلى طول المنطقة السكنية هنا، وتقسيم المنطقة إلى عدة أقسام لتصبح أسهل العمل على كل منها على حدة، بدلا من أن تصبح خطا دفاعيا واحدا قويا. هذا أمر بتنا نعتاده في الحروب الحديثة، تقسيم المنطقة لدوائر صغرى فأصغر. على صعيد الاشتباكات في البلدات الموجودة في هذه المنطقة، لا تزال الاشتباكات متواصلة في بودولي وفي محيط كوبيانسك زلوفي، وفي اتجاهات أخرى نحو الجنوب، حيث لا يزال الجيش الروسي مصرا على السيطرة على هذه المنطقة والضغط باتجاه نوفو أوسينوفي وكيفا شاريفكا من هاتين الجهتين. أما على صعيد المدينة، هنا كانت القوات الأوكرانية قد عاودت التقدم مجددا. هنا يمكن قول في القسم الشمالي الغربي كما تلاحظون من هذه المدينة، على طول المنطقة هنا يشهد مواجهات قوية جدا، خاصة ضمن منطقة محددة قريبة من المستشفى. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق تقريبي نحو 470 مترا وبعرض 630 مترا. على طول المنطقة هنا سيطر الجيش الأوكراني ويحاول الاختراق مجددا ومحاولة الالتفاف على القوات الروسية الموجودة في هذه البقعة، يحاولون حصارها وقطع الإمدادات عنها. كذلك الأمر هناك ضغط كبير من الجيش الأوكراني في هذا الاتجاه أيضا لمساعدة القوات الأوكرانية القادمة من هذه المنطقة، لتصبح هذه المنطقة أيضا معزولة وتقطع عنها الإمدادات. ولذلك أقول لكم دوما الإمدادات تعتبر شريان حياة في المعارك، وهذا ما يسعى إليه كلا الجيشين. فيما يتعلق بخاركيف، هنا شنت الوحدات الأوكرانية هجوما مضادا في محيط إزبيتسكي، تمكنت من الضغط في هذه المنطقة واستعادة السيطرة على مناطق كان قد خسرها الأوكران قبل نحو 10 أيام وأقل. كانت منطقتين على يمكن قول دفعتين جرى السيطرة على كامل هذه المنطقة. هي القوات الأوكرانية تتقدم في محيط إزبيتسكي. قلت لكم في وقت سابق هناك هجمات أوكرانية مضادة، عمق التقدم كان كيلومترين وبامتداد 1.38 كيلومتر. العمليات لا تزال مستمرة وواسعة، والجيش الأوكراني يحاول قدر الإمكان ضغط كبير على القوات الروسية لمنع توسعهم في هذه المنطقة. كذلك هناك بعض الهجمات بين مناطق الغابات، محاولات للضغط أكثر باتجاه ستاريستيا مباشرة، أي على نقاط انطلاق الجيش الروسي من هذه المناطق. وليس فقط هنا، بل هناك أيضا عمليات ضغط نحو فيلتشا في هذه المنطقة، وأيضا باتجاه فريخنيا بيساريفكا. هناك هجوم أوكراني وضعوا ثقلهم فيه في هذه المساحة في محاولة لاستعادة ما خسروه. كذلك أمر إلى الجهة الشرقية من فولشانسك، تشهد الجبهة محاولات مكثفة من الطرفين لإحراز تقدم. لكن على صعيد العمليات في جبهة سومي، هنا تستمر المواجهة بشكل كبير في نقاط الاشتباك المعتادة، لكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة، أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، والى اللقاء بفيديو آخر.